هل عمرك سألت نفسك ليه لما بتبدأ تشوف ريل واحد بتلاقي نفسك شفت 30؟ ليه حتى مش قادر تركز أو حتى تستمتع بحياتك؟ الموضوع مش صدفة، ده له تأثير علمي مباشر على دماغك. أنا سارة، وفي الفيديو ده هنتكلم عن تأثير الريلز على دماغنا. الموضوع كله بدأ معايا في شهر 9/2024 لما بدأت أتعلم كورس جديد. بدأت أول محاضرة، تاني محاضرة، تالت محاضرة، رابع محاضرة، وهوب الدراسة بدأت. وكان الترم الأول ده كان ترم صعب جدا بالنسبة لي، كان ترم مليان معلومات. كان كل الكونسومشن بتاع عقلي ساعتها هو المعلومات الميديكال بس، المعلومات الطبية بس. ما كانش بيدخل عقلي أي معلومات جديدة زي مثلا القراءات اللي أنا كنت بقرأها، الفيديوهات اللي أنا كنت بسمعها، الكورسات اللي أنا كنت بتعلمها. كل ده راح واستبدل مكانه معلومات الطب في دماغي. وطبعا بالليل زي اي حد في جيلي بريح ان انا اسمع ريلز. شوتس الدوبامين رايحه راجعه، هوب هوب هوب، خلاص اليوم خلص، وانام واصحى واكمل اليوم تاني، وابدا واعيد الموضوع ده كل يوم. وفي اخر الترم حسيت ان انا بقيت غبيه. نرجع بقى لقصتنا الاول تاني. بعد نهايه الترم الاول قررت ان انا اعيد الكورس تاني من الاول، لان انا خلاص كنت نسيته. انا اصلا اوريدي مش فاكره انا اكلت ايه النهارده. بدات سمعت اول محاضره، حسيت ان انا مش فاهماها، مش حاسه ان دي اول مره اشوف المحاضره دي. سمعتها تاني، برضو مش مستوعبه ايه اللي بيتقال. قلت يمكن المشكله في كوبايه الشاي. A few moments later. عملت واحده، عملت التانية، عملت التالتة، عملت الرابعه، والموضوع ما اتحلش. قررت ساعتها اقفل المحاضره واعمل تجربه جديده، تجربه منع استهلاك اي دوبامين سريع. اي ريلز، اي موسيقى، اي حاجه بتخليني استهلك دوبامين سريع واحس بالانجاز وانا ما عملتش اي حاجه. بفتح المحاضره وبعدها بيوم واحد ولقيتني ان انا فهمت كل حاجه. فهمت المحاضره كلها، سمعتها وان شوت، سمعتها كلها مع بعضها، مع ان هي كانت 2.5 ساعة. بقى عندي صبر اكتر ان انا اسمع من غير ما امل، بقى عندي استيعاب اكتر وفهم اكتر للحاجه اللي انا بتعلمها. يعني ايه يا جماعه الكلام ده؟ يعني ايه ريلز؟ استنى كده، انا لخبطت. الريلز يعني ايه؟ الريلز تعرفها هو محتوى قصير بيفرز لك دوبامين بمستوى قريب من مستوى الدوبامين اللي بتفرزه المخدرات، وبتخليك اغبى وبتعطلك عن اهدافك. ايوه زي ما سمعت كده. تعالوا سوا نفهم ميكانيزم شغل الريلز على المخ عشان نعرف هي بتأثر علينا ازاي. بتفتح تليفونك، بتدخل على الابليكيشن، بتدخل على الريلز على طول، وهنفهم بعدين احنا ليه بنروح المكان ده بالذات. المهم، بتسمع اول ريل فمخك يدي سبايك دوبامين، يفرز دوبامين سريع مره واحده. الدوبامين سبايك دي، او اللي ما يعرفش الدوبامين، فهو هرمون السعاده. هرمون بيتفرز في الجسم لما تحس بالسعاده او لما تعمل انجاز معين، فمخك يفرزه علشان يحسسك بالسعاده. هنسميه دوبا اختصارا. فلما تسمع ريل والسبايك دي ترفع مره واحده، انت بتحس بالسعاده المؤقته. مخك يربط ان الريل ده حسسك بالسعاده، فيقول لك ما تيجي نجرب تاني يا اخي. طب ما تجرب يا اخي، انت غرمان حاجه؟ انت عندك حاجه تخسرها؟ فتجرب ريل كمان، فتسكرول كمان ريل، فتسكرول كمان ريل، فتسكرول كمان ريل. كل ده ريلز بيحسسك بالسعاده، كل دي شوتس دوبامين بتحسسك بالسعاده، وهكذا وهكذا وهكذا، وتفضل في اللوب دي. هتقولي وفيها ايه يعني؟ هو حد لاقي ان هو يتبسط اليومين دول؟ هقولك ما هو مش ده الطبيعي اللي الهرمونات بتتفرز بيه. الهرمونات بتتفرز بمعدل ثابت، ستيدي ريت بتتفرز بيه، او بلس، بتطلع في بلس كده. مش الطبيعي ان هي تتفرز في سبايكس، ومش الطبيعي ان هي تتفرز في المواقف دي. واقصد بالمواقف دي اللي هي الريلز، لان انت بتحس ان انت عملت مجهود، ان انت عملت انجاز، خدت مكافأة على حاجة انت اصلا ما عملتهاش. يعني ايه مش الموقف الطبيعي اللي بيتفرز فيه؟ تعالى هفهمك يعني ايه مش الموقف الطبيعي. ارجع كده للايام الطبيعيه، ايام ما كانش فيه تليفونات. كنت تصحى الصبح من النوم، تفتح الستاره، هوب حبه دوبامين يتفرزوا. تروق السرير، فكمان حبه يتفرزوا. تتمشى، تتمرن، تذاكر، تاخد كورس، تتنفس هوا ربنا. كل ده بيبقى دوبامين طبيعي ربنا مديهولنا علشان نحس بالانجاز وعلشان نحس بالسعاده في حياتنا، طبيعي بالحاجات الطبيعيه اللي موجوده حوالينا، وتحسسنا بالسعاده او لونج تيرم هابينس. دي بتخلينا مستقرين نفسيا اكتر. دوبامين طبيعي بيحسسك بالسعاده الداخليه وبيخليك تنجز اهدافك، وان انت يبقى عندك شغف ان انت تعمل التودو ليست بتاع يومك. لكن السبايكس دي مش الطبيعي. مش الطبيعي ان انت تبقى قاعد نايم على السرير
whatever مش بتعمل اي مجهود وبتسمع ريلز، ومخك بيديك احساس ان انت واو، انت ملك، انت عملت كل حاجه، انت انجزت كل حاجه. وده مش الطبيعي. مش الطبيعي ان انت تتكافئ على مجهود انت ما عملتوش. والسبايكس دي بتخلي مخك يرهق. هتقولي فعلا انا بعد ما بقعد فتره طويله بسمع ريلز بحس ان انا تعبان ومرهق وجسمي مرهق وتعبان. ده بسبب ان مخك خلص كل الدوبامين اللي فيه. الاعصاب حصل لها فاتيج او ارهقت. لا، وكمان مخك ما عادش هيتبسط بالحاجات العاديه اللي انت بتعملها في اليوم، زي انك تتمشى على النيل، زي انك تتمرن، زي انك تذاكر. ما عادش هيتبسط بالحاجات العاديه اللي المفروض ان احنا كبشر طبيعيين بنعملها في يومنا. لا، بقى عايز السبايكس دي دايما اللي بتحسسه بمستوى السعاده اللي بيحسها في الطبيعي. يعني متخيل ان انت مستوى السعاده اللي انت بتاخده في السبايكس قد كده، وده مستوى الدوبامين الطبيعي اللي بيخليك تعيش حياه طبيعيه متوازنه سعيده مستقره في مشاعرك وعواطفك وكل حاجه. لا، بقيت عايز توصل للمستوى ده. تخيل كده ان احساس السعاده اللي كان بيجيلك وانت بتاكل صينيه فراخ بالبطاطس ما عادش موجود، تم استبداله بالريلز. من احساس السعاده جواك بيقل، واحساس الموتيفيشن اللي بيخليك تنجز اهدافك وان انت تحقق اللونج تيرم جولز بيندثر. ما يبقاش عندك اي حماس انك تكمل اصلا يومك. مخك بقى متعود على جرعات عاليه قوي من الدوبامين، نفس اللي المخدرات بتديها للمدمن. ما يبقاش عندك صبر للحاجات الطبيعيه زي المذاكره او انك تحط هدف طويل المدى وتوصل للهدف ده، لان مخك بقى متعود على المكسب السريع. بقى بيركن لما بيلاقي ان الحاجه محتاجه وقت ومجهود، which is normal by the way. يعني كل حاجه في حياتنا محتاجه مجهود. العلاقات محتاجه مجهود، الشغل محتاج مجهود، المذاكره محتاجه مجهود، كل حاجه في حياتنا محتاجه مجهود. بقى متعود على الكسل وان هو بيحس بالسعاده من غير ما يبذل اي مجهود، فبالتالي بيركن وبيصدي. ده غير احساس الخمول والتعب اللي انت بتحس بيه طول اليوم. واعي المحتوى القصير ده بيعمل فيك وفي عقلك ايه، وبيأثر ازاي على حياتك. ما قلتلكش امنعه، والاحسن طبعا انك تمنعه، ولكن حاول تأدبت معاه او تتكيف مع الوضع اللي انت فيه. حاول تحط لنفسك موانع وحواجز ان انت تستخدم التليفون، ان انت تستخدم الابليكيشنز دي، ان انت تستخدم الريلز جوه الابليكيشنز. في ابليكيشنز كتير بتمنعك ان انت تستخدم الريلز او السكرولينج. استخدم تطبيقات زي ستي فري او فريدم. انا شخصيا كنت بستخدم ستوب سكرول، بس بقاله فتره مش شغال معايا، مش عارفه ليه، بس هو كان بيرفكت بصراحه. كان بيمنعني كل ما ادخل اي ريل او لما ادخل اي حاجه فيها محتوى قصير، سواء شورتس يوتيوب، سواء ريلز الفيسبوك او ريلز انستجرام. ولو في حاجه واحده بس هي المهمه، انك تمنع المحتوى القصير ده الصبح اول ما تصحى، لان طاقتك اوريدي هتخلص الصبح. اول حاجه وفر طاقتك اول اليوم ان انت تعمل الحاجات اللي هي محتاجه منك تركيز ومحتاجه منك طاقه. فبلاش اول ما تصحى حاجه تعملها اول ما تصحى من النوم انك تفتح التليفون وتسكرول حبه في الريلز. فكر اكتر ازاي تصعب لنفسك انك توصل للابليكيشن ده، مثلا انك تغير مكانه اللي انت متعود عليه في التليفون، او حط ليميتس لاستخدام السوشيال ميديا في اليوم، زي انك مثلا تحط ساعه في اليوم. وانا عارفه ان اغلبكم هيحس ان هو مش هيعرف يعمل كده، بس صدقني انت هتعرف تعمل كده عادي. هو بالتدريب وبالممارسه، وانك فعلا انت تبقى مدرك وواعي هو انت زبون بالنسبه للابليكيشنز دي كلها، سواء ده بيستهلكك فكريا او بيستهلكك ماديا او بيخليك انسكيور اصلا من نفسك. جرب تسكرول في حاجه فعلا مفيده. انا شخصيا بستخدم ابليكيشن كوره بديل السكرولينج بالنسبه لي. هو زي فيسبوك بس كله معلومات او اسئله، الاسئله اللي بتجيلنا بعد منتصف الليل دي. فبالنسبه لي حاجه انترستنج جدا ان انا اسكرول فيها، بس هي مش ريلز مش فيديوهات، ولكن هي حاجه بديله للسكرولينج بالنسبه لي. مارس أنشطة تحسسك بالاستقرار النفسي والثبات في مشاعرك، وتخليك موتيفيتد أكتر إنك تكمل يومك وتكمل حياتك وتحس بالإنجاز والسعادة في حياتك. راقب وقتك وشوف أنت بتدي وقتك لإيه، إيه الفايدة اللي بتعود عليك من الابليكيشنز دي. بس كده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك علشان بيديني دوبامين، وتعمل سبسكرايب للشانل.